هنبدأ مع بعض كده نفكر وندبر ونحاول نطلع الأفكار الحلوة اللي في دماغنا، نطلع الحاجات اللي ممكن من خلالها نعمل حصالة واتنين وتلاتة. مش حصالة رمضان بس، حصالة نستخدمها طول السنة، حصالة نركنها لرمضان، حاجات نوفر بيها، حاجات ندبر بيها، حاجات تخلي في ايدينا فلوس على طول للطوارئ. هنحاول كده مع بعض. مش هقول لكم بقى ان انا في التدبير مفيش زيي وفي التحويش مفيش زيي وبعرف اعمل وبعرف اسوي. احنا هناخد افكار من بعض واحده واحده كده، هتلاقي نفسك طالعه بكام فكره تطبقيهم تستفيدي بيهم، تطلعي ان شاء الله ان شاء الله عارفه التركايه كده تخليكي توفري مهما كان مرتبك صغير، مصروفك صغير، مصروف البيت مش مقضي. ان شاء الله هنشيل اي حاجه على جنب كده تنفعنا وتوفر معانا وتخلينا مفيش حاجه محتاجينها خالص في ايامنا. هنشيل مبلغ للطوارئ، هنشيل حاجه لا قدر الله حد تعب، هنشيل حاجه لا قدر الله اي ظرف حصل لنا يبقى معانا كده اي فلوس مهما كان مرتباتنا صغيره. هندبر نفسنا على اللي موجود وان شاء الله ان شاء الله نوفر ويبقى معانا فلوس. اول حاجه كده عايزه اقولها لكم، انا ضد فكره الجمعيات. ما بحبش الجمعيات، ما بحبش ادخل في جمعيات مع حد، بحس كده ان انا متراقبه. كله عارف ان انا داخله جمعيه. ما انت مش هتدخلي جمعيه غير مع ناس عارفاهم، المعارف اللي حواليكي جيران قرايب غيره، فبتحسي كده ان كل اللي حواليكي عارف انت بتوفري ايه ومعاكي ايه وهتعملي ايه بالفلوس دي. فبتحسي ان الجمعيه فلوسها مش مظبوطه كده، مش بحس انها مش نفعاني. انا ما بحبش الجمعيات، ما بحبش ان انا اعمل جمعيات والناس يبقوا عارفين انا معايا ايه. ليه ما احوش مع نفسي؟ ليه ما اعملش بدل الحصاله 2 و3 و4 في بيتي اوفر فيهم اللي انا عايزاه من غير ما حد يحس بيا ولا يعرف انا بعمل ايه. حصاله رمضان اللي احنا بدأناها بعد العيد بحطها معايا كده، حصاله كده محطوطه على التسريحه على الكومودين وجنبي اي فلوس فكه اي فلوس فايضه بعمل مصروف للاسبوع. مثلا انا دلوقتي بعمل ميزانيه 1000 جنيه للاسبوع مثلا، يعني ال1000 جنيه اللي انا بعمله للاسبوع ده بقسمه مثلا فرخه، مثلا 2 كيلو سمك، مثلا بدل السمك لحمه، بدل الفرخه لحمه، اي حاجه تمشي معاكي الاسبوع. خضار، فاكهه، سكر، رز، اي حاجه انت محتاجاها طول الاسبوع. تحاولي ال1000 جنيه دي يقضي معاكي الاسبوع. فوتي يوم كشري، يوم عدس، يوم حاجات من اللي احنا بنحبها في نص الاسبوع، يعدي معاكي الاسبوع كده وانت ال1000 جنيه دي شايله منها 200 جنيه على جنب. هتقولي لي ازاي الدنيا غاليه، الدنيا مش عارف ايه. لا، هتعرفي تحوشيها وهتعرفي تشيليها. اعملي ان انت معاكي 800 بس من الاول كده. انا باخد مصروف 1000 الاسبوع، هاخد 800 اصرفهم، وال200 دول هعمل ان انا مش واخده بالي منهم خالص وهخبيهم كده على جنب ليه نصيبهم. هقسمهم على الحصالات. انا معايا حصاله رمضان لحصاله الطوارئ مثلا، هعمل حصالتين، واحده لرمضان وواحده للطوارئ. هحط هنا 100 وهنا 100، يبقى انت كل اسبوع عملتي حاجه، شلتي حاجه على جنب. مش هنكتفي بال200 جنيه اللي احنا شلناهم. اي فكه بقى في ايدينا هنحطها في الحصالات، اي حاجه نعرف نوفرها على جنب كده نحطها في الحصالات. اي حاجه مثلا انت اشتريتي النهارده سكر، المفروض السكر ب30، انت لقيتي حد بيبيعه ب25، وفرتي 5 جنيه هتشيليها جري على الحصاله. الطماطم مثلا بتتباع ب30، عرفنا نجيبها النهارده ب20، ال10 جنيه اللي هتفضل من الكيلو هنجري نحطها في الحصاله. اللي مثلا اولادنا بياخدوا مصروف، واحنا معودين اولادنا ان في رمضان وفي فرحه رمضان وحصاله رمضان، بنحوش رمضان من دلوقتي. اي حد منهم ممكن يساهم في حصاله رمضان باللي باقي من المصروف بتاعه، مش لازم يصرفوا المصروف كله في شيبسيات وكراتيهات وحاجات تجيب المرض. احنا بنقول لهم ان احنا في حصاله رمضان هنجيب منها اليميش وهنطلع منها حاجات لله وهنعمل حاجات حلوه. فمن دلوقتي يبداوا كده كل اللي يوفر حاجه من مصروفه يروح جري يحطها في حصاله رمضان. مثلا الاسبوع ده انا عندي خزين من الاسبوع اللي فات، يعني مش هحتاج حاجات كتير، يبقى ال1000 جنيه اللي انا واخداه عشان مصروف الخضار والفاكهه مثلا عندي. زي ما انا قلت بنوفر مثلا البتنجان الاسبوع ده حلو هيكفيني الاسبوعين، الليمون حلو هيكفيني الاسبوعين، مش عارفه ايه يعني يكفيني الاسبوعين. اجي الاسبوع اللي بعده اللي انا وفرته من الاسبوع ده بحاجه الاسبوع اللي قبله خلاص اتشالت على جنب واتحطت في الحصاله. نقسم كده نفسنا ونقسم مصروفاتنا كده، بدل ما تشيلي مبلغ جامد تعملي بيه جمعيه. يعني مثلا ايه، هتعملي جمعيه ب1000 جنيه في الشهر. طب ما انا ممكن ال1000 جنيه ده ما احسش بيه اصلا
واحطه في الحصاله وانا مكفيه بيتي وجايبه كل طلباتي وعامله كل اللي انا عايزاه. انا كنت زمان ما بحبش التخطيط بالورقه والقلم، يعني حاسه كده ان ايه يعني ورقه وقلم، الموضوع مش مستاهل كل ده. فكنت ما بحبش قوي ان انا اخطط واعرف انا هصرف ايه وهعمل ايه وهسوي ايه والفلوس ايه والكلام ده كله. بس كنت باجي في اخر الشهر مثلا احس ان الدنيا ملخبطه بيا، يعني كل حاجه متلخبطه حواليا، مش عارفه افكر، مش عارفه اقول انا صرفت ايه اللي معايا، ايه اللي المطلوب. حاسه ان المرتب كده خلص في ثانيه وانا مش عارفه اصرف نفسي. من يوم ما استلمت الورقه والقلم والتخطيط عرفت ارتب نفسي وارتب مصروفاتي وارتب فلوسي واعرف بالظبط انا بصرف ايه وايه المطلوب مني وايه اللي ممكن اوفر منه مهما كان مصروفي مش كبير. بمعنى ان انا مثلا وليكن مثلا باخد 5000 جنيه في الشهر مثلا، يعني هقسم ال 5000 دول. طبعا ال 5000 دول مثلا للاكل والشرب ومصاريف البيت اللي هي الايه بعيد عن مثلا ممكن مثلا ندفع منهم كهرباء، ندفع منهم تليفون، ممكن ندفع منهم غاز، الحاجات اللي هي اللي زي دي، والباقي اكل وشرب. فبمسك بقى ال 5000 جنيه دول اطلع منهم الاول اول حاجه نطلعها على جنب الفواتير، الغاز، الكهرباء، الحاجات دي نطلعها على جنب كده. بعد كده باخد الفلوس اللي باقيه واقسمها. الشهر 4 اسابيع، كل اسبوع هيكفيني فيه مصاريف كذا، يبقى انا كده عملت الاسبوع زي ما احنا بنقول مثلا 1000 جنيه. 1000 جنيه هحاول بكل الطرق ان ال1000 جنيه يبقى بتاع الاسبوع، وفرت منه هيتشال، ما وفرتش منه مش هحتاج لاي حاجه من فلوس الاسبوع اللي بعده. بمعنى ان ال1000 جنيه انا قسمت نفسي، هحتاج مثلا خضره، هحتاج ان انا هنزل السوق هجيب ايه، مثلا هعمل محشي مثلا هجيب كرنبه بكذا، هجيب خضره الكرنبه بكذا، هعمل الطماطم بكذا، هجيب ليمون بكذا، هجيب برتقان بكذا، موز بكذا. هتحسبي الحسبه كلها مثلا تدخل لك في 300 جنيه 350 جنيه. فالاسعار المتوسطه دلوقتي، الاسعار دلوقتي تعتبر كويسه ممشيه الدنيا، في حاجات كتير اسعارها حلوه. وفي ناس كمان بيعملوا حاجه حلوه، يوفروا في المصروف، انهم بينزلوا السوق اخر السوق مش في اوله. يعني لما تنزلي في اخر السوق بتلاقي البياعين عايزين يخلصوا من الحاجه اللي معاهم، عايزين يخلصوا بدري ويروحوا، خلاص خايفين الحاجه تبوظ معاهم، فبيرخصوا بشكل مش طبيعي. يعني مثلا البتنجان بيبيعوه ب20 جنيه، لو نزلتي في اخر السوق ممكن تاخديه ب10 وباقل كمان، وبتنجان حلو لسه معاهم القفص مليان، يعني مش حد منقي منه ولا بايظ ولا غيره. البطاطس مثلا، البطاطس الصغيره دي بيبيعوها مثلا ب10 بالكيلو وربع ب10، لو نزلتي في اخر السوق هتاخديها الكيلو ب5 جنيه، وتنقي اللي انت عايزاه واللي ينفعك. يعني لو عايزه تدبري وتوفري وتطلعي من الاسبوع موفره مبلغ محترم، هتعرفي تعملي كده بكل سهوله. احنا ستات ودماغنا ان شاء الله تكون شغاله كده، وعندنا افكارنا اللي نوفر فيها مهما كان ظروفنا عامله ازاي. هنوفر نفسنا ونمشي الليله ب 300 جنيه ب 350 جنيه خضار وفاكهه يكفي الاسبوع، و300 جنيه كمان على فكره يكفونا ويفيدوا. هتجيبي كمان مثلا فرخايه ب 250 مثلا، هتجيبي كمان مثلا 2 كيلو سمك، ال2 كيلو سمك مثلا يعملوا في حدود 150 جنيه. هتجيبي علبتين جبنه، هتجيبي كرتونه بيض، هتجيبي شويه حاجات كده تحطيهم في التلاجة. هتحاولي ان انت تجيبي الحاجات دي من مكان جمله، في محلات بتبيع جمله ارخص من اسعار السوبر ماركت العادي. هتحاولي ان انت تجيبي من اي مكان يكون فيه حتى ولو جنيه وفر، ما تقوليش ده جنيه هعمل بيه ايه، لا، هنعمل جنيه على جنيه بيعمل كتير. هنحاول كده ان احنا نمشي نفسنا وندبر نفسنا كده ونطلع من الاسبوع مش محتاجين اي حاجه من الاسبوع اللي بعده. هتوفري من الاسبوع ده وهتوفري من الاسبوع اللي بعده، هتلاقي نفسك في اخر الشهر طالعه بمبلغ محترم. هتلاقي نفسك في اخر الشهر ساتره بيتك وساتره نفسك ومحدش عارف عنك حاجه، وموفره فلوس كمان للطوارئ، معاكي فلوس على جنب كده لاي حاجه تحصل. هي دي اللي احنا بنقول عليها. يعني مش لازم جمعيات والناس يعرفوا احنا معانا ايه وبنعمل ايه ونسوي ايه وبنعرف نوفر وبنعرف نعمل. خلي كده فلوسك على جنب. في ناس بيعرفوا يوفروا اكتر من كده، يعني مصروف بيتهم بيبقى زياده شويه، ربنا يزيدهم. الناس اللي مصروفهم بيتهم بيبقى زياده ويعرفوا يوفروا كويس ويعرفوا انهم يمشوا ويدبروا كده بيتهم ويوفروا مبلغ محترم،
شهر في التاني امسكي الفلوس اللي انت موفراها. زي ما قلنا مثلا انت مصروفك 10,000 مثلا، اعملي مثلا ان مصروفك 8,000 بس، وال 2000 دول شلتيهم على جنب، ماليش دعوه بهم نهائي، مش هاجي ناحيتهم نهائي، اكن انا ما خدتهمش اصلا في المصروف ولا في المرتب، على جنب كده شلتهم، محدش عارف عنهم حاجه. هتوفري كمان من 8000 وتحطي عليهم شهر في شهر في شهر، هتلاقي معاكي مبلغ. دلوقتي في بتباع ربع جرام سبيكة ذهب، ممكن على ما تجيبي سعر الربع جرام ده تروحي تجيبيه وتشيليه على جنب، ما يبقاش تحت ايدك. لما تبقى الفلوس سايله في ايدك كده، لا ده انا، طب انا نازله السوق، طب انا هشتري دي، طب انا في طرحه عجباني، طب انا في دريس عاجبني، طب انا لا، الفلوس بتتصرف لوحدها. انما لما تشيليها في حاجه ماسكه زي كده، يعني ربع جرام ذهب النهارده، كام شهر واجيب ربع كمان، وهكذا، هتلاقي نفسك معاكي برضو بتوفري. ما تقوليش ده حاجه بسيطه، ايه يعني هعمل بيها ايه؟ البسيط ده على البسيط التاني هيعمل حاجه كبيره، حاجه كبيره تنفعك، حاجه كبيره هتلاقيها في وقت ما انت مزنوقه وعايزه، معاكي كتير، معاكي اللي ينفعك ويسترك وما يخليكيش تحتاجي لحد. اي حاجه هتقعي فيها هتلاقي نفسك بيتك كده مليان خير، وما انتيش عارفه هو جاي منين، جاي من كرم ربنا علينا ومن بركه ربنا في حياتنا، وجاي كمان من عقلك اللي شغال وتدبيرك كده وتوفيرك في المصاريف اللي انت بتصرفيها. انا عن نفسي بحب استعد لرمضان بدري عشان ما احرمش ولادي من حاجه، بحب ان انا استعد لرمضان حتى لو في رمضان هيبقى معايا فلوس، وليه من دلوقتي ما اعملش كده ويبقى معايا فلوس اكتر، ويبقى معايا اللي انا اعمل لاولادي اكتر، واجيب لاولادي حاجات حلوه، واطلع لله حاجه مبلغ محترم. يعني ممكن اطلع لله مبلغ محترم في رمضان من الحاجات اللي انا محوشاها، حاجات كده تعدي عليكي تحسسك ان انتي فرحانه كده بنفسك، فرحانه انك عرفتي تعملي حاجه. ابدأي من النهارده كده، خططي زي ما احنا بنقول كده، واحده واحده. ان شاء الله هنعمل فيديوهات كتير نتكلم فيها ان ازاي نوفر، وازاي ندبر، وازاي نعمل افكار حلوه كده تخلينا نوفر مهما كان مصروفنا صغير، هتنفعك وهتخليكي تحسي انك فخوره بنفسك كده، وعارفه تمشي نفسك في الغلا اللي الناس فيه، وعارفه انك تعملي اللي في ناس كتير ما بيعرفوش يعملوه، عارفه انك تعرفي في الوقت اللي كل الناس مزنوقين فيه انك تشيلي حاجه على جنب، وتعملي حاجه للزمن وليكي ولاولادك، وتعملي حاجه تسترك وتستر بيتك وتستر اولادك في الزمن الغلا اللي كل الناس بتشتكي فيه. يا رب كده دايما بيوتنا تبقى مليانه بركه وخير ورزق، ودايما كده عندنا الخير كله من عند ربنا. يعني محدش يحسب ويقول انا هجيب منين وهعمل منين وهسوي منين وده هيحصل ازاي، في ربنا هو اللي مقسم كل حاجه، وهو اللي قسم لنا الارزاق كلها، وهو اللي عارف باحتياجاتنا، وهو اللي هيدبرها لنا. فما تشيلوش هم حاجه، الاسعار غليت، الاسعار نزلت، الاسعار مش عارف ايه، ربنا هو اللي بيدبرها. وما تنسوش تحويشنا لرمضان. اللهم بلغنا رمضان واحنا في اتم الصحه وافضل حال، اللهم امين. كل سنه وانتم طيبين.